لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. ان شاء الله تكون شوفوا قد ايه طيب ولذيذ وهش. طلع اللذاذة، في اطيب من هيك كيك واسهل من هيك مع كاسة شاي؟ يا سلام. شايفين شايفين اللذاذة؟ هش وطري بشهي. طلع طلع الطراوة. مرحبا، كيفكم؟ اهلا وسهلا فيكم مطبخ ديما. اليوم وصفتنا وصفة كتير طيبة، هي الكيك السادة او الكيك اليومي. 4 حبات من البيض، طبعا بحرارة الغرفة. بدي اضيف عليهم معلقة صغيرة من الخل، معلقة صغيرة من الفانيلا، وكاسة ونص من السكر. هلا بدي احركهم سوا. هلا بدي اضيف عليه كاسة الا ربع من الحليب، لازم يكون بحرارة الغرفة، وكاسة الا ربع من زيت النباتي. هلا بدي احركهم. اضيف المكونات الجافة، عندي نص كوب من النشا، عندي رشة الملح، عندي 4 أكواب من الطحين بضيفه. هلا بحرك. شايفين كيف مقرزها؟ هلا هون عندي معلقة كبيرة من ال baking powder، ال baking powder كربونات الصوديوم ربع معلقة. أنا بدي أحرك. شايفين كيف عم بحرك من تحت لفوق، ما بدي اخلط كتير. وهلا بعد ما خلطته بفرجيكم الخطوة اللي وراها. وهلا عندي هون صينية الفرن، دهنتها بالزبدة وشوية طحين. حابة اليوم استخدم الصينية، اذا بدكم انتو قالب او بايركس. هلا بدي ادير الخليط. بسم الله الرحمن الرحيم. الخليط زي ما انتو شايفين بخبط خبطتين عشان الهواء كلياته يروح. وهلا بعدين بحطه على حرارة 180 درجة، لازم يكون الفرن محمى مسبقا، طبعا من الرف الاوسط، ولازم من تحت اول اشي. بده تقريبا 40 دقيقة، وهذا بيعتمد على نوع الفرن. وبعدين اذا حسيتوا بده شوية شوي بتفتحوا الشواية عليه شوية، دوب 5 دقايق. فرجيكم الخطوة اللي وراها. وهلا بعد ما طلعتها من الفرن، يا سلام اللذاذ، شايفين اللذاذ شو طيبة ولذيذة. طبعا خليتها تبرد تماما تماما، واذا تخلوها لتاني يوم قبل ما تقطعوها احسن واحسن. هلا بدي اقطع لكم اياها. يا سلام، الله الله، مع كاسة شاي هيك العصرونية، يا سلام. وهلا بعد ما قطعت، شوفوا شوفوا اللذاذة، شايفين اللذاذة؟ طلع قد ايه طري وهش. طلع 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 اللذاذة، شايفين ما اطيب ولذيذ، هش وطري، ما اخذ معي لا وقت ولا جهد. مع كاسة شاي، يا سلام، وريحته معبي البيت. شايفين اللذاذة؟ طلع طلع اللذاذة. في اطيب من هيك واسهل من هيك وصفة مع كاسة شاي. طبعا في ناس بحطوا عليه هيك شوية كريمة، بس انا بحبه هيك سادة. وهيك الكيك اليومي بشهي، بذكرنا بكيك الامهاتنا زمان. يا سلام يا سلام، شايفين اللذاذة؟ اطيب من هيك كيك واسهل من كيك، اسهل من هيك كيك ما في. شايفين؟ طلع طلع اللذاذة، شوفوا قد ايه طيب ولذيذ وهش. طلع اللذاذة، في اطيب من هيك كيك واسهل من هيك مع كاسة شاي؟ يا سلام. شايفين شايفين اللذاذة؟ هش وطري بشهي. طلع طلع الطراوة. بدكم وصفة، بستناكم وصفة الجاية.